أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم أيضا سأذكر بعض التفاصيل الأخرى لأحداث فتح مكة. وقد ورد عن مدة إقامة النبي صلى الله عليه وسلم في مكة أنه أقام فيها بعد فتحها لبضعة أيام، وهناك اختلاف في مدة إقامته صلى الله عليه وسلم فيها. فهناك رواية في البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 19 يوما يصلي ركعتين، أي كان يقصر. وفي بعض الروايات الأخرى ذكرت 18 يوما و17 يوما و15 يوما أيضا. العلامة ابن حجر رجح رواية 19 يوما لأن معظم الروايات تذكر 19 يوما، أما الروايات الأخرى فقد جمعت على أساس أن الرواية القائلة ب19 يوما تشمل يوم دخوله صلى الله عليه وسلم إلى مكة ويوم المغادرة أيضا، والذين ذكروا 17 يوما لم يضموا يومي الوصول والمغادرة، والرواة الذين ذكروا 18 يوما أحصوا أحد هذين اليومين، والذين جاءوا برواية 15 يوما أخذوا بعين الاعتبار رواية 17 يوما على أنها الأصل، ثم طرحوا منها يوم الدخول ويوم المغادرة فذكروا 15 يوما. وقد كتب بعض المستشرقين أيضا في كتبهم عن أحداث فتح مكة، فهناك مستشرق معروف اسمه ويليام ميور، وهو اسكتلندي الأصل، ذكر في كتابه حياة محمد أسوة النبي صلى الله عليه وسلم الحسنة في بيان فتح مكة، فقال: إن عفو محمد صلى الله عليه وسلم عن جميع الذنوب السابقة وإهماله كل الإساءات الصغيرة والكبيرة كان في الواقع لمصلحته هو. هنا اضطر هذا المستشرق لقول ذلك معترفا بالحقيقة، وذلك يتطلب قلبا رحيبا ورحيما. صحيح أن هذه الفائدة عادت عليه، حيث بدأ أهل مدينة آبائه يرتبطون به، وقد تبنوا أهدافه بكل سرور وحب واضح. وبعد أسابيع قليلة نرى أن 2000 شخص منهم كانوا يقفون إلى جانبه يقاتلون بإخلاص كبير.
इसी तरह विलियम मॉन्टगोमरी ने भी लिखा है وقد قال مونتيميغري وات وهو أيضا مستشرق اسكتلندي اشتهر بكلامه القاسي ضد الإسلام والنبي محمد صلى الله عليه وسلم في كتابه، فقال في كتاب ये किताब محمد في المدينة، وسأقرأ ترجمة كلامه. का तर्जुमा पढ़ता हूँ मैं पहले ही मैंने तर्जुमा ही पढ़ा था कि मक्का के रऊसा को मुसलमान होने पर मजबूर नहीं किया गया لم يجبر زعماء مكة على اعتناق الإسلام، ये रऊसा فقد ظل هؤلاء الزعماء وكثيرون غيرهم على كفرهم. महारत هذا المستشرق أيضا اعترف بالحقيقة، وفوق كل شيء المهارة التي أدار بها صلى الله عليه وسلم التحالف الموجود تحت قيادته، وجعل جميع الأفراد تقريبا يشعرون بأنهم يعاملون بعدل. هذا الأمر أبرز مشاعر الانسجام والرضا والحماس في المجتمع الإسلامي، के जज्बात को नुमाया कर على عكس القلق السائد في أماكن أخرى. ये बात فهذا أصبح واضحا للكثيرين، ولعل هذا ما جذبهم نحو محمد صلى الله عليه وسلم. सब में एक बात जरूर मुतासिर هناك أمر مثير للإعجاب بالتأكيد، وهو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم بهدفه وبصيرته وحكمته بعيدة النظر. فعندما كانت جماعته لا تزال صغيرة وكانت تستخدم كل مواردها للدفاع عن نفسها من الأعداء، كان قد أوجد فكرة أمة عربية موحدة تتقدم في اتجاهات متعددة، وفيها يلعب أهل مكة دورا أكثر أهمية من دورهم التجاري القديم. والآن خضع له الجميع تقريبا، حتى الأكثر عظمة. हत्ता के सबसे बड़े على الرغم من الصعوبات الكبيرة وفي ظروف كانت صعبة في معظم الحالات، मुश्किलात के استمر بثقة تامة في السير نحو هدفه دائما تقريبا. मुकम्मल एतमाद के साथ لو لم نكن واثقين من حقيقة هذه الأحداث التاريخية، لكان من الصعب على أي شخص أن يصدق أن نبيا كان يعتبر حقيرا في مكة يمكن أن يعود إلى مدينته فاتحا. अपने शहर में फातह के तौर पर वापस आ सकता है। फिर एक मुस्तशरिक है आर्थर गिलमैन, ये भी एक मशहूर وقال آثر جيلمان، مستشرق أمريكي معروف، في كتابه ساراسيناس فتح مكة، واصفا عفو النبي محمد صلى الله عليه وسلم العام وأسوته الحسنة وتسامحه بأنه مثالي، فقال: عندما دخل محمد صلى الله عليه وسلم المدينة راكبا ناقته التي حملته بإخلاص في مناسبات عديدة من مكان إلى آخر، जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उस امتلأ قلبه بمشاعر الشكر वफादारी के साथ لأنه رأى الشوارع خالية وأدرك أن استقباله سيكون سلميا. तो शुक्र के जज्बात से إن موقفه هذا جدير بالثناء العظيم، देखा فقد كان بإمكان ذكريات ظلم أهل مكة في الماضي कि ये बात أن تحثه على الانتقام، जिस मौके पर माजी لكنه منع جيشه من سفك الدماء، आपको इंतकाम وأبدى أقصى درجات التواضع والشكر لله تعالى. किस्म की खून रेजी से मना फरमाया। كلامه هذا صحيح كما سبق الذكر من قبل. ये बात दुरुस्त صحيح أن خالدا استخدم القوة في مواجهة القوة في مكان واحد، कहता है ये बात दुरुस्त لكن محمدا صلى الله عليه وسلم का मुकाबला ताकत استنكر هذا بشدة. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सख्त नापसंद किया। أول ما قام به النبي صلى الله عليه وسلم هناك كان تطهير الكعبة من الأصنام، पाक करना था और इसके बाद आपने
ثم أمر مؤذنه أن يرفع الأذان من أعلى الكعبة، وأرسل مناديا ليعلن أن على كل شخص أن يكسر الأصنام التي بحوزته. وأصدر أمر بمعاقبة 10 أو 12 شخصا قاموا بسلوك وحشي فيما سبق، وأعدم 4 منهم. لكن يجب اعتبار هذا السلوك مقارنة مع سلوك الفاتحين الآخرين إنسانيا للغاية، خاصة مقارنة مع أعمال الصليبيين الذين أعدموا في عام 1099 ميلادية 70,000 مسلم من رجال ونساء وأطفال عزل عندما استولوا على أورشليم، أو مقارنة مع قسوة الجيش الإنجليزي الذي قاتل تحت راية الصليب وأحرق عاصمة في جولد كوست، وهو اسم قديم لبلد غانا بإفريقيا خلال الحرب في عام 1874 ميلادية. إن فتح محمد صلى الله عليه وسلم كان في الحقيقة انتصاراً للدين وليس للإمبراطورية. لقد رفض كل أشكال التكريم الشخصي وتجنب جميع أساليب الهيمنة الملكية. وعندما جيء بزعماء مكة المتعجرفين أمامه سألهم: ماذا تتوقعون مني اليوم؟ فقالوا: أيها الأخ الكريم، نرجو الرحمة. فقال صلى الله عليه وسلم: فليكن ذلك، اذهبوا أنتم الأحرار. ثم هناك مستشرقة اسمها روث كرانستون، وهي أمريكية، كتبت في كتابها الإيمان العالمي World Faith عن فتح مكة قائلة: في أحد أيام بداية عام 630 ميلادية دخل مكة الرجل الذي طرد منها قبل 10 سنوات فقط برمي الحجارة والسخرية منه، على رأس 10,000 من الجنود المحنكين. نهى محمد صلى الله عليه وسلم قتل أحد وأمر بمعاملة المواطنين برفق، لكن على الرغم من وعود وتأكيدات من أهل مكة، هوجم جنود النبي صلى الله عليه وسلم، وواجه صلى الله عليه وسلم صعوبة في منع خالد الذي كان الآن قائد جيوشه من ردة فعل قاسية. هذه مبالغة من الكاتبة، إذ لم تكن هناك أي تأكيدات أو وعود، بل إن بعض أهل مكة بادروا بالهجوم. الحق أن التعصب يظهر لا محالة بطريقة أو أخرى. ثم تقول: قتل 2 من المسلمين و28 من أهل مكة. لو كان هناك قائد آخر في مثل هذا الوقت وفي مثل هذه المناسبة، تخيلوا مقدار القتل والدمار الذي كان سيحدث. هنا أيضا اضطرت للاعتراف بالحقيقة. عندما سيطر الجيش الإسلامي على المدينة، غير محمد صلى الله عليه وسلم ثيابه وارتدى الإحرام الأبيض، وأدى مناسك الحج المحددة، وطاف بالكعبة 7 مرات، ثم دعا رفاقه الباقين الذين ضحوا مرارا وتعرضوا للخطر من أجل تحقيق أهدافه ليقفوا معه في هذا اليوم العظيم، أهم لحظة في حياته. لقد أزيل من الكعبة 360 صنما حجريا واحدا تلو الآخر بما فيها هبل، وكسرت تكسيرا. وعند تحطيم كل صنم كان محمد صلى الله عليه وسلم يقول بصوت عال: جاء الحق وزهق الباطل.
كارين أمسترونغ أيضا مستشرقة بارزة تكتب عموما ملتزمة بالعدل والأمانة، هي من مواليد 1944 ميلادية، وهي باحثة ومؤلفة بريطانية شهيرة اشتهرت بكتاباتها في مجال المقارنة بين الأديان. وقد كتبت في كتابها محمد صلى الله عليه وسلم سيرة نبي على فتح مكة ما يلي: لم تكن لدى محمد صلى الله عليه وسلم أي رغبة في الانتقام الدموي، ولم يجبر أحدا على اعتناق الإسلام، ولا يبدو أنه مارس أي ضغط على أحد بهذا الخصوص. لم يرغب محمد صلى الله عليه وسلم في إجبار الناس، بل أراد إحلال السلام والمصالحة بينهم. لم يأتي إلى مكة ليعرض قريشا للظلم والاضطهاد، بل ليقضي على النظام الديني الذي ثبت فشله. أثبت صلى الله عليه وسلم صدق دعواه للنبوة بفتح مكة، الذي تحقق النصر فيه بدون إراقة دماء، مما أثبت نجاح السياسة السلمية لمحمد صلى الله عليه وسلم. اختفت عبادة الأوثان من مكة خلال سنوات قليلة، وتحول أشد المعارضين مثل عكرمة بن أبي جهل وسهيل بن عمرو إلى مسلمين مخلصين ومتحمسين. على أي حال، هناك بعض المستشرقين رغم تحيزهم ضد الإسلام اضطروا للإدلاء بمثل هذا البيان الحق، لأن الحقائق التاريخية لم تترك لهم أي خيار. ثم هناك واقعة توبة عبد الله بن سعد بن أبي السرح، فقد ورد أنه كان قد أسلم في البداية وصار كاتبا للوحي، ثم ارتد وعاد إلى مكة، ويذكر أنه حكم عليه بالقتل. عندما فتحت مكة اختبأ عند عثمان بن عفان رضي الله عنه، وكان أخاه في الرضاعة، فأتى به عثمان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، بايع عبد الله. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم طويلا، ثم قبل بيعته. وبعد أن غادر عبد الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إنما سكت طويلا ليهب أحدكم فيقتله. فقال الصحابة: يا رسول الله، هلا أومأت إلينا بعينك؟ قال: إنه لا ينبغي لنبي أن يومئ لقتل أحد. وورد في بعض الروايات: إنه لا ينبغي لنبي أن تكون له خائنة الأعين. على أي حال، فإن هذه الرواية وما شابهها موجودة في بعض كتب التاريخ، لذا أسردها هنا، لكنها جميعا مشكوك فيها، إذ أن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وتسامحه الثابت ينفيان مثل هذه الروايات. ويبدو أن بعضها قد اختلقت، فقد وردت في سنن النسائي رواية بهذا المعنى، وهي كما يلي: أما عبد الله بن سعد بن أبي السرح فإنه اختبأ عند عثمان بن عفان، فلما دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إلى البيعة، جاء به عثمان حتى أوقفه على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، بايع عبد الله. قال: فرفع رأسه فنظر إليه ثلاثا، كل ذلك يأبى، فبايعه بعد ثلاث، ثم أقبل على أصحابه فقال: أما كان فيكم رجل رشيد يقوم إلى هذا حيث رآني كففت يدي عن بيعته فيقتله؟ فقالوا: وما يدرينا يا رسول الله ما في نفسك؟ هلا أومأت إلينا بعينك؟ قال: إنه لا ينبغي لنبي أن يكون له خائنة أعين. هذه الرواية موجودة في سنن النسائي، لكن هذا لا يلزم قبولها صحيحة.
كما أن مثل هذه الروايات وردت أيضا في سنن أبي داود، إلا أن هناك رواية أخرى فيه وهي لا تذكر أي شيء عن القتل أو الإعدام. فقد ورد في هذه الرواية عن ابن عباس قال: كان عبد الله بن سعد بن أبي السرح يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأزله الشيطان فلحق بالكفار، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل يوم الفتح، فاستجار له عثمان بن عفان فأجاره رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا يجب أن يكون واضحا بشأن هذه الروايات المتعلقة بعبد الله بن سعد أن هذه الرواية تم نقد سندها، حيثما وردت من كتب الحديث بأنها ضعيفة من ناحية الإسناد. أي الرواية التي تقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم قال بأنني بقيت صامتا وقال للصحابة: لماذا لم تشر لنا؟ في حين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ملكا في ذلك الوقت، فكان بإمكانه أن يقول ذلك بصراحة ووضوح. على أي حال، الأمر المهم الثاني الجدير بالتدبر هو أنه لا يوجد عقوبة للردة في الإسلام، لذا فإن القول بأن عبد الله بن سعد قد ارتد وبالتالي صدر الحكم بقتله لا يمكن أن يكون صحيحا. وعلاوة على ذلك، فإن التفصيل المذكور لهذه الواقعة يبدو منافيا لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي كان يظهر في ذلك اليوم كمظهر تام لصفات الله تعالى الغفار والستار والرحيم والكريم، فلم يأته أحد يطلب العفو في ذلك اليوم إلا وغفر له النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لو كان قد صدر حكم بقتله. ثم إن هذا الحديث غير موجود في البخاري ومسلم أيضا، وعلاوة على ذلك تبدو هذه الرواية مخالفة للدراية أيضا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتمتع بمكانة القائد المنتصر، فإذا كان قتل شخص ما ضروريا فما الحاجة للخوف من أحد وما الحاجة للتلميح والإشارة؟ بل كان بإمكان النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء عثمان رضي الله عنه بعبد الله أن يرفض طلبه ويقول بوضوح إن جرائمه من النوع الذي لا يمكن أن يغفر له. عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الأيام نفسها قضية سرقة امرأة من بني مخزوم، وقد شفع لها الكثيرون، وقد شفعت لها أم سلمة رضي الله عنها وأسامة بن زيد رضي الله عنه، لكن النبي صلى الله عليه وسلم رد كل هذه الشفاعات وأبقى عقوبة قطع اليد. وعليه فلو كانت جريمة عبد الله بن سعد بهذه الخطورة لكان بإمكانه صلى الله عليه وسلم أن يقول بصراحة بأن مسألة عفوه لا تطرح أصلا، لكن بدلا من ذلك نسبة مثل هذا الفعل إلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم والذي يخالف حتى الآداب والتقاليد الأخلاقية العامة أمر غير مقبول، وهو أنه عندما جاء عبد الله ليبايع بقى النبي صلى الله عليه وسلم صامتا حتى يستعجل أحد الصحابة قتله في هذه الأثناء والعياذ بالله. وعندما لم يفعل الصحابة ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم استوجبهم عن سبب عدم القتل. وعندما قال الصحابة رضوان الله عليهم أنك لو أشرت بعينك، قال إن عين النبي لا تخون، لذلك لم أشر بالعين والعياذ بالله. إنهم يحاولون من خلال هذه الروايات وكأن النبي صلى الله عليه وسلم يستبطن في قلبه رغبة في أن يقتله أحد، لكنه لم يشر لذلك. إن بنية هذه الرواية نفسها ترد هذه الواقعة. إن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم الكريم أسمى وأعلى وأرفع من أن ينسب إليه مثل هذا الكلام. كان النبي صلى الله عليه وسلم صلبا كالصخرة في إقامة الحدود ولا يبالي بأحد، لكنه في وقت العفو والرحمة كان ناعما ولطيفا كالحرير، ولم يكن يعتريه أي قلق أو انزعاج فيه. لذلك إن مثل هذه الروايات حول بيعة عبد الله بن سعد محل نظر وجدل، وقد رفض بعض المؤرخين وكتاب السير أيضا قبولها. ذكر المصلح معوض رضي الله عنه هذه الواقعة في تفسير الآية رقم 15 من سورة المؤمنون فقال: وهناك واقعة تاريخية تتعلق بهذه الآية يجدر ذكرها هنا. كانت ثمة كاتب اسمه عبد الله بن أبي سرح،
وكلما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم شيء من الوحي دعاه وأملى عليه. وذات يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم يملي عليه هذه الآيات، فلما بلغ قول الله تعالى ثم أنشأناه خلقا آخر، قال الكاتب من تلقاء نفسه فتبارك الله أحسن الخالقين، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اكتبها أيضا فقد نزلت علي في الوحي. ولم يفكر الشقي أن هذه الجملة نتيجة منطقية وطبيعية للآيات السابقة، فقد ظن أن محمد صلى الله عليه وسلم لما سمعها من فمه عدها من عند نفسه وحيا، وهذا يعني أنه يختلق القرآن كله من عنده معاذ الله، فارتد وذهب إلى مكة. وعند فتح مكة كان عبد الله هذا بين أناس أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم حيثما وجدوا، ولكن عثمان رضي الله عنه أجاره، فظل مختفيا في بيته 3 أيام، ثم جاء به عثمان ذات يوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم والناس يبايعون على يده، والتمس منه صلى الله عليه وسلم أن يقبل بيعته، فتردد النبي صلى الله عليه وسلم أول الأمر في قبول بيعته ثم قبلها، وبذلك أسلم عبد الله بن أبي سرح ثانية. يذكر عن عبد الله بن أبي سرح أنه أصبح فيما بعد من الصحابة الذين قدموا خدمات إسلامية بارزة، فكان واليا على مصر وفتح منطقة في إفريقيا. وبعد استشهاد عثمان رضي الله عنه اعتزل الفتن رغم أنه كان أخاه من الرضاعة، ويقال أنه دعا أن تكون آخر أعماله الصلاة، فذات يوم قام لصلاة الفجر وحين سلم يمينا وكاد يسلم يسارا توفي، وكان ذلك في السنة 36 أو 37 من الهجرة. ثم يذكر إسلام عكرمة ابن أبي جهل، فقد كان ضمن الذين كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أمر بقتلهم يوم فتح مكة. كان عكرمة وأبوه يؤذيان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ويمارسان اعتداءات شديدة على المسلمين، فحين علم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتله هرب إلى اليمن، ولما كان في عداوته للإسلام قد فاق أباه أبا جهل، وربما نظرا لذلك صدر الأمر بقتله. لكن من المحتمل أيضا أن أولئك الزعماء والسادة من مكة الذين كانوا دائما سباقين في معارضة الإسلام ويتآمرون ضد الإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم قد خطر ببالهم هم أنفسهم يوم فتح مكة أن أعمالهم من النوع الذي لا يمكن أن يغفر لهم بأي حال، وأنهم سيقتلون لا محالة، فهربوا من هناك بهذا التفكير. الحق أنهم لم يكونوا يتوقعون أو يقدرون رحمة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الواسعة وعفوه وصفحه، لذلك رأوا أن من الأفضل الهروب والنجاة بأرواحهم. لكن لما علموا بعفو النبي صلى الله عليه وسلم وصفحه الواسع عادوا إلى مكة مندفعين نحو النبي صلى الله عليه وسلم ومثلوا أمامه صلى الله عليه وسلم. على أي حال كان عكرمة من كبار المعارضين الذين قاوموا الجيش الإسلامي مقاومة شديدة حتى عند فتح مكة، فجمع معه لفيفا من الشباب الشجعان من مكة بما فيهم سهيل بن عمرو وصفوان بن أمية، وأشهر السيوف قائلين إنهم لن يسمحوا للمسلمين بدخول مكة، وقاوموا بصلابة فرقة خالد بن الوليد رضي الله عنه. لكن بعد مقتل أكثر من 20 من شبابهم فر جميعهم من هناك، وفر الثلاثة سهيل وصفوان وعكرمة من مكة. حسب الرواية التاريخية قرر عكرمة الذهاب إلى اليمن عن طريق البحر، وزوجته أم حكيم بنت الحارث بن هشام التي كانت ابنة سيد قرشي كانت قد بايعت مع هند بنت عتبة،
ونساء مكة الكريمات الأخريات جميعا عند فتح مكة. حين علمت بفرار زوجها عكرمة إلى اليمن خوفا من القتل، قابلت النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فقالت له: إن عكرمة يخشى أن تأمر بقتله، فأرجو الجوار له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو آمن. فانطلقت مع غلامها نحو جدة، ووجدت عكرمة على الساحل وكان ينوي ركوب السفينة، وفي رواية أنها وجدته عندما كان قد ركب السفينة، وأوقفته قائلة: يا ابن عمي، لقد جئتك من عند رجل هو أوصل الناس وأبر الناس وأرحم الناس، فلا تهلك نفسك، فإني قد طلبت لك الأمان. فجاء معها وأسلم وحسن إسلامه. يروى أن عكرمة حين قابل النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، قد أخبرتني زوجتي أنك قد أعطيتني الأمان، أي أذنت لي بالبقاء في مكة وأنا على الكفر، وليس بشرط أن أسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدقت، فأنت آمن. فقال عكرمة: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأنك عبده ورسوله. وطأطأ رأسه ندما. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عكرمة، مهما سألتني اليوم إن كنت أقدر عليه فسأعطيكه. فقال عكرمة: ادعو الله أن يغفر لي كل عداوة عاديتك بها. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: اللهم اغفر لعكرمة كل عداوة عادانيها أو كل تصرف سيء ارتكبه. ثم فرح رسول الله صلى الله عليه وسلم فرحا شديدا، وألقى عليه رداءه وقال: مرحبا بمن جاءنا مؤمنا مهاجرا. يذكر أن بإسلام عكرمة تحققت نبوءة أيضا، ويقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه عن ذلك: بإسلام عكرمة تحقق النبأ الذي أطلع عليه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه قبل سنوات عديدة، حيث قال: رأيت في المنام كأني في الجنة، فرأيت هناك عنقود عنب، فسألت الناس: لمن هذا؟ فأجاب مجيب: لأبي جهل. فاستغربت الأمر وقلت في نفسي: لا يدخل الجنة غير المؤمن، فكيف يهيأ العنب في الجنة لأبي جهل؟ فلما أسلم عكرمة قال صلى الله عليه وسلم: ذلك العنقود كان لعكرمة، أظهر الله اسم الأب مكان الابن، كما يحدث كثيرا في الأحلام. ثم ورد عن هروب هبار بن الأسود وإسلامه أنه كان في الجاهلية فصيح اللسان يحرض الناس ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان سيء الخلق. عندما هاجرت السيدة زينب بنت النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة كانت حاملا، فأفزع هبار بن الأسود الناقة فسقطت من عليها، مما أدى إلى سقوط حملها، وبقيت مريضة حتى آخر حياتها. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمر بقتله أينما وجد. عند فتح مكة فر من مكة خوفا واختبأ في البراري. وحين عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بعد فتح مكة، حضره صلى الله عليه وسلم هبار إلى المدينة، وعندما كان يتقدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم رآه الصحابة فقالوا له صلى الله عليه وسلم: إن هبارا قادم. فقال: نعم رأيته، فلا تتعرضوا له. فاقترب هبار وقال:
يا رسول الله السلام عليك، गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسوله. मैं आपसे भागकर لقد فررت منك وتجولت في كل المناطق وأردت أن ألحق بالأعجام، ثم تذكرت فضلك وكرمك وخيرك وتسامحك مع المعتدين. की करने वालों يا رسول الله كنا مشركين فهدانا الله بك وأنقذنا من الهلاك. اغفر لاعتداءاتي والآلام التي سببتها لك. माफ फरमा दिए गए। أعترف بسوء سلوكي وذنوبي. मैं अपने बुरे सलूक और गुनाहों का मोतरफ हूँ। रावी कहता है कि मैं उस वक्त रसूल करीम يقول الراوي: كنت أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يجلس مطرق الرأس حياء من اعتذار هبار، इस्लाम माँ कबल فقال: قد عفوت عنك. الإسلام يمحو ما قبله من الذنوب. को लिखा है لقد كتب سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا عن هذا الحدث فقال: كان من بين الأشخاص الذين صدر الأمر بقتلهم ذلك الشخص الذي كان سببا في وفاة السيدة زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسم ذلك الشخص هبار. لقد قطع الحزام العريض الذي يشد به راحلة الناقة، فسقطت السيدة زينب من على الناقة، مما أدى إلى إسقاط حملها، فتوفيت بعدها بفترة قليلة. وهذه الجريمة إضافة إلى جرائم أخرى جعلته مستحقا للقتل. هذا الشخص أيضا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا نبي الله، لقد هربت منك إلى إيران، ثم فكرت أن الله تعالى قد أزال عن قلوبنا أفكار الشرك من خلال نبيه وأنقذنا من الهلاك الروحي، فلماذا لا أذهب إليه بدلا من أن أذهب إلى الغرباء وأعترف بذنوبي وأطلب منه العفو؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا هبار، إذا كان الله قد أوجد في قلبك محبة الإسلام، فلماذا لا أعفو عن ذنوبك؟ اذهب، لقد عفوت عنك، والإسلام قد محى جميع ذنوبك السابقة. هل من المعقول أنه عفى عنه ولكن كما يقال لم يعفو عن عبد الله بن أبي سرح؟ وقيل له صلى الله عليه وسلم: لو أشرت لقتلناه. لا حقيقة لذلك. وكان هناك شخص آخر اسمه كعب بن زهير بن أبي سلمى. في السنة 7 للهجرة جاء كعب وأخوه جبير إلى موضع يسمى الأبرق، وهو بئر لبني أسد على طريق البصرة إلى المدينة. ذهب جبير من هناك إلى المدينة وأسلم هناك، فغضب كعب غضبا شديدا وكتب أبياتا في هجاء النبي صلى الله عليه وسلم. وإن كانت الروايات العامة تشير إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتل كعب بسبب هذه الأبيات الهجائية، إلا أن بعض القرائن تدل على أن الأمر لم يكن مجرد ذلك، بل إن كعبا وجبيرا قد دبرا مؤامرة لإيذاء النبي صلى الله عليه وسلم أو قتله، ولهذا الغرض بقي كعب بعيدا عن المدينة وأرسل أخاه إلى المدينة. لكن جبيرا أسلم، وعندما علم كعب بإسلام أخيه غضب غضبا شديدا. وبعد ذلك لما كان النبي صلى الله عليه وسلم عائدا من الطائف، كتب جبير إلى أخيه كعب بن زهير أن يأتي تائبا إلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ويطلب العفو عن جرائمه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعفو عن كل من يأتي إليه تائبا. أخيرا لم يجد بدا من الحضور إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فكتب كعب قصيدة شطرها الأول هو: بانت سعاد فقلبي اليوم متبول. بعد ذلك رحل كعب بن زهير ووصل إلى المدينة ونزل عند أحد معارفه. في اليوم التالي أتى به ذلك الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن فرغ من صلاة الفجر. أشار ذلك الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال لكعب: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قم واطلب منه الأمان. فقام وجلس أمام النبي صلى الله عليه وسلم،
ووضع يده في يد النبي صلى الله عليه وسلم. لم يعرفه النبي صلى الله عليه وسلم ولا أحد من الصحابة الحاضرين. किसी ने काब बिन ज़ुहैर को नहीं पहचाना। काब ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, قال كعب: काब बिन يا रسول الله، كعب بن زهير يريد أن يأتي إليك طالبا الأمان لنفسه وأن يتوب ويسلم، पास ले आऊं। فإن جئت به إليك أفتقبل توبته؟ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. कि मैं ही فقال كعب: أنا كعب بن زهير. सारी मुसलमान खड़ा فلما سمع ذلك قام أحد المسلمين الأنصار وقال: يا رسول الله، اتركني أقطع رقبة عدو الله هذا. لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعه، فإن هذا الرجل جاء تائبا نادما. जब काब أنشد كعب بن زهير قصيدة بانت سعاد، ولما وصل إلى قوله: इन रसूल लनूरुन युस्तदाउ बिही मुहन्नदुन मिन सयूफिल्लाह मसलूल, यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसा नूर है إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. बरना हिंदी तलवार है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर हजरत काब पर ألقى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بردته التي كانت عليه، ولذا عرفت هذه القصيدة بقصيدة البردة. والبردة هي الرداء، وهي تسمى بقصيدة بانت سعاد وقصيدة البردة. وفيما بعد حاول الأمير معاوية شراء هذه البردة من كعب مقابل مبلغ كبير، ولكنه رفض قائلا: لن أفارق هذا الثوب المبارك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن بعد وفاة كعب اشترى الأمير معاوية هذا الرداء من ورثة كعب، وبعد ذلك انتقل هذا الرداء كإرث إلى حكام بني أمية، وضاع عند انهيار حكمهم. उमैया हुक्मरानों के को विरासत के तौर पर मुंतकिल होती रही और हम भी हुकूमत के ज़वाल ومن المعروف بين الناس تعرف قصيدة أخرى باسم قصيدة البردة أكثر من غيرها، وهي التي كتبها الإمام شرف الدين البوصيري. تسمى هذه القصيدة أيضا بقصيدة البردة، لأنه عندما كتب الإمام هذه القصيدة في مدح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، رأى في المنام النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يلبسه بردته المباركة، والتي كانت لا تزال على كتفه عند الاستيقاظ. ويقال أن الإمام البوصيري كان مصابا بالشلل، وأنه شفي ببركة هذه البردة. على أي حال، هذه حكاية تروى، ومثل هذه الحكايات تتداول. على أي حال، هناك تفاصيل إسلام بعض الأعداء الأشداء الآخرين وكيفية العفو عنهم، سأذكر ذلك أيضا لاحقا. जमात अहमदी बरतानिया का जलसा सालाना भी शुरू من الجمعة القادمة بإذن الله تعالى ستبدأ الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية في بريطانيا، وادعو لذلك أيضا أن يبارك الله الجلسة وأن ينزل أفضاله على كل البرامج، हर शरीर और नुकसान पहुंचाने वाले وأن يحفظنا الله تعالى من شر كل شرير ومؤذ أو كل من ينوي إلحاق الضرر، अंदरूने मुल्क से आ रहे हैं या وأن يأتي بالضيوف القادمين من داخل القطر أو من خارجه بخير، وأن يحفظهم هنا من جميع النواحي. हर तरह से अपनी हिफाजत में रखे। लोगों के जजाती मेहमान जलसे के लिए आ रहे हैं या जमाती इंतजाम के तहत मेहमान नवाजी وأن يوفق كل مضيف لأداء حق الضيافة للضيوف الشخصيين القادمين للجلسة أو الذين ستتم استضافتهم في إطار نظام الجماعة تحت قسم الضيافة، कारकुनान जो बड़े शौक और जज्बे से अपने आप को जलसे की وأن يوفق الله تعالى العاملين الذين يقدمون أنفسهم بشوق وحماس كبيرين لواجبات الجلسة للخدمة بإخلاص في أقسامهم المختلفة، وأن يخدموا الضيوف بكل احترام وتقدير ولطف وبشاشة. मेहमान में खिदमत करें। बाज़ दफ़ा काम की ज़्यादती और नींद أحيانا تتأثر دماثة أخلاق بعض العاملين
بسبب كثرة العمل وقلة النوم، ولكن يجب على كل عامل في أي قسم كان أن يقضي هذه الأيام متذكرا أن الله تعالى وفقنا لخدمة ضيوف حضرة المسيح الموعود عليه السلام، وأتاح لنا هذه الفرصة. لذلك سنحافظ على روح الخدمة هذه، مضحين بكل شيء من أجلها، ولن نظهر أي سوء مزاج، وستبقى الابتسامة على وجوهنا دائما، سواء كانوا فتيات أم نساء كبيرات أم شبانا أم رجالا كبار السن، سواء كانوا مسؤولين أو مساعدين، سواء كانوا عاملين في المطبخ أم المطعم، سواء كانوا عاملين في الحراسة أم في مواقف السيارات، سواء كانوا عاملين في قسم النظافة والصحة أم المسؤولين عند إشارات المرور الداخلية والخارجية أم المعينين على بوابات الدخول، سواء كانوا الفتيات التي يعملن في خيمة الأطفال أم الفتيات والفتيان والرجال والنساء العاملين في القاعة الرئيسية للجلسة. يجب على الجميع أن يؤدوا أعمالهم دائما بابتسامة على وجوههم، وفقهم الله تعالى لذلك. ولكن يجب أيضا إبقاء نظر عميق على الجميع حتى لا يجرؤ أحد على نشر أي شر. وفق الله تعالى جميع العاملين للخدمة بأحسن وجه، وأن يكونوا ممن ينالون أفضال الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.